واحد مش فاهم دوت. خلينا في الاخر هيصب على مين؟ هيصب على اللعيبه اللي انت بتشتغل معاها. عشان كده ما ينفعش بعد ما انت تقف قدام اللعيبه كده عايز تقول لك فاهم نفسك ان انت فاهم ومصطلحات مختلفه عليك. خلينا في حدود الصوره اللي عايز اقول لك افضل اللاعب اللي موجود في اقل زمن ممكن. لما اقول لك الرشافه ما انا هاخد